واليوم نرى معهم أصحاب السوابق، أصحاب الجرائم، الذين ملفاتهم ما زالت تنضح بها وتئن تحت وطأتها أرفف الشرط والهيئات، ويأتون بهم يتحدثون في المساجد وفي المدارس ويحكون قصة توبتهم وجرائمهم وكأنها أفعال يعني راقية وأفعال جميلة وإنجازات عظيمة، وكلها جرائم في جرائم، كلها صفحات سوداء مظلمة ملطخة بالعار والفاحشة والرذيلة، بل والله أن فيها ما يخدش الحياء، ما تستطيع أن تجمع أهلك وتستمع لهذا وهو يتحدث، يجمعونهم معهم. بل أصبحت بعض محاضراتهم كلها ضحك وقهقهة، تمر بالمسجد وتسمع الضحك والقهقهة فلا تدري أنت مررت بمسجد ولا بمسرح، وهل الذي في هذا المسجد هو محاضرة شرعية ولا مسرحية فكاهية. ثم يمدحون الشيخ، ما شاء الله يا أخي هذا يدخل القلوب بسرعة. يعني محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته ما عرفوا يدخلون القلوب إلى جاء هذا وأمثاله. فاحذروا من هؤلاء، واحذروا من دعواتهم وأساليبهم وتلونهم وتنوع أشكالها. كل يوم لهم طريقة وكل يوم لهم أسلوب يغرون فيه أهل هذه البلاد. المصيبة الأخرى أنهم أصبحوا الملاذ الآمن للجماعات الأخرى. إذا ضيقت الدولة على جماعة الإخوان أو جماعة السرورية أو شيء، دخلوا في جماعة التبليغ وقالوا حنا معهم، يرقدون معهم في المساجد، يسافرون معهم في كل مكان حتى ما يراقبونهم، وإذا وصلوا إلى بغيتهم خرجوا وفعلوا فعلتهم.